السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. مرحبا بكم في سلسله جديده ديال مراجعه الدروس بالنسبه لاولى باك. الوغ الدرس ديال اليوم غيكون هو لي نيفو د لونغ. التعريف ديال لي نيفو د لونغ هو en français d'abord تكون عندنا ثلاثه ديال انواع ديال لا لونغ pour exprimer une situation. En français, il existe 3 niveaux de langue pour exprimer une situation. Le niveau الأولاني, le niveau familier, الثاني le niveau courant, والثالث le niveau soutenu. دابا غادي نشوفوا le niveau familier وندوزو كل واحد على حده. Le niveau familier. Le niveau familier réservé à l'oral تكون غير oralement ما تكونش في l'écrit, تكون entre des amis ou bien des copains, كتكون le vocabulaire ديالو parfois vulgaire, كتكون l'utilisation ديال l'abréviation يعني كلمات كنديروا لهم des abréviations يعني كنصغروهم و on utilise on à la place de nous. Nous sommes bien nous quand nous on. Quoi d'autre? صافي كنظن هادو هما لي كاركتير ديالو باش كنقدروا وكنحيدوا لو نو. كتكون لابسونس دو نو ديال لا نيغاسيون. لو با كنقولوا غير با. je vais pas ما كنقولوش je ne veux pas, كنقولوا je veux pas, كنحيدوا لو نو. alors c'est réservé à l'oral. نعطيكم غير لي كاركتير باش تعقلوا. كيكون utilisé entre les amis, l'absence de ne dire la négation, de négation, utilisation des abréviations, le discours ou bien la langue كتكون vulgaire parfois, يكونوا parfois des mots vulgaires ما كنستعملوش في لونغاج آخر. Utilisation de on à la place de nous. كنتمنى المهم الا ما كانش كيبان لكم الكتابه انا كنهضر او ميم طون غادي تكونوا كتسمعوا وكتليو لي دو. كيكون ريزيرفي ا لوغال يعني كيكون في لا بارول مع الناس شكون هما هاد الناس كيكونوا دي زامي بيان دي كوبان ما نقدروش نتكلموا به مع شي حد كبر منا ولا شي حد كنحترموه. كتكون لابسونس دو نو ديال لا نيغاسيون كنديروا غير با ما كنقولوش نو. كتكون كان يوتيليزيو فيه لابريفياسيون بارفوا ما كنقولوش لو مو كامل كنابريفيو يعني كنصغروه. Parfois, le langage vulgaire, ou qu'on utilise le on, c'est-à-dire on à la place de nous. هادو هما لي كاركتير ديالو يعني الا شفتوا هاد لي كاركتير في واحد اللونغاج كنصنفوه اوتوماتيكمون انه ان لونغاج فاميلي. شوفوا دابا شي اكزامبل. باغ اكزامبل tu risques de casser la figure
tu risques de casser la figure. شي واحد كيتكلم مع لامي ديالو كيقول ليه راك تقدر ولا راك كتريسكي انك تهرس لا فيغور. نقدروا نقولوا لا فيغور بالعربيه ديالنا هي كمارتك سي ان مو فولغار. اون فوا كنشوفوا بحال هذا لو تيرم كنعرفوا انه سي ان نيفو فاميلي. ندوزو دابا لو نيفو كورون. Alors d'abord غادي نشوفوا لو نيفو كورون. لو نيفو كورون كيكون ريزيرفي à l'oral comme à l'écrit، يعني نقدروا نستعملوه في l'oral في الكلام وحتى في l'écrit. الكاركتر ديالو الثاني انه كنستعملوه مع دي بيرسون كون لو كوني با ou bien on le connaît un peu. نقدروا نستعملوه مع شي ناس ما كنعرفوهم كاع اولا كنعرفوهم غير شويه. الكاركتر ديالو الثالث انه تنستعملوا فيه دي فراز سامبل اي كومبري. كنستعملوا فيه دي فراز سامبل اي كومبري. والكاركتر ديالو الرابع كيكون فيه ان ريسبي ديال لو سانتاكس ديال لا سانتاكس ou bien la grammaire. Alors réservé à l'oral comme à l'écrit. Utilisé avec des personnes qu'on ne le connaît pas ou peu كنعرفوهمش اولا كنعرفوهم غير شي شويه. vocabulaire simple respect de syntaxe et grammaire. كيكون ريزيرفي على لوغال كيف قلت لكم بحال لوغال بحال ليكري. كنستعملوه مع شي ناس كنعرفوهم او غير شويه اولا ما كنعرفوهم كاع. فوكابيلار ديالو كيكون سامبل و كنريسبكتيو فيه لا سانتاكس اي لا غرامير. اكزامبل هذاك ليكزامبل اللي عطيتكم في الاول غادي نبقى نستعملو في لي 3 نيفو. اكزامبل في الاول كان tu risques de te casser la figure. دابا غادي يولي tu risques de tomber. كنستعملو فيه دي مو كنريسبكتيو فيه لا غرامير وكنستعملو فيه دي مو عاديين ما كايناش فيه لابريفياسيون ما كاينش فيه لي زوط كاركتير ديالها. tu risques نعطيكم لو ميم اكزامبل باش تبقاو عاقلين. de tomber simple. La phrase est très simple. Tu risques de tomber. دابا غادي نشوفوا لو نيفو الثالث والاخر اللي هو لو نيفو سوتوني. ودابا غادي نشوفوا لو نيفو سوتوني. لو نيفو سوتوني عكس تماما لو نيفو فاميلي بحيث انه كيكون ريزيرفي على ليكري سورتو. شوفوا لي كاركتير ديالو utiliser surtout à l'écrit. كيكونش في لوغال. لي فوكابولير ديالو تيكون ستيلي ما تيكونش فولغار. فوكابولير stylé. Les phrases تيكونوا longues et complexes. Les phrases longues et complexes.
Euh, respecte de la syntaxe et de la grammaire fidèlement. تيحترم بزاف la syntaxe ou la grammaire. ما تيكونش هكا كلام عشوائي، يعني تيكون surtout à l'écrit. Respect de la syntaxe et grammaire. تيكون utilisé surtout في des milieux littéraires، نستعملوه بزاف في les espaces ولا les milieux فاش نكونوا في شي جلسات أدبية. utilisé en milieu هو اصلا سميتو لو نيفو سوتوني او بيان لو نيفو ليتيرير، يعني كيطلقوا عليه الاسماء بجوج. شنو اخر؟ كنستعملوا لو فو à la place de tu، كنديروا لو موفمون. utilisation de vous à la place de tu. شوفوا ان اكزامبل، ليكزامبل اللي ثلاثه تكون في لي زوتر نيفو. هنايا غادي نقولوا au lieu de dire tu risques, on va dire vous risquez. Exemple. Vous risquez de. ما غاديش نقولوا tomber، غنقولوا choir. choir المعنى ديالها هو tomber. هو كنقلبوا على دي مو اللي يكونوا عندهم قيمه اكثر من دي فيرب، ولا المهم كنقلبوا على دي تيرم يكونوا بلو ريسبكتويوز. ما كنقولوش هذا اللي كان، حيت كنكونوا كي قلت لكم في ان ميليو ليتيرير. الوغ هادو هما لي نيفو اللي كاينين اللي قلت لكم. غنديروا اون بيتيت ريكابيتولاسيون. لو نيفو فاميليي يكون سورتو ا لورال، كيكون ما فيهش دي فوكابولار مزيانين، تيكون فوكابولار فولغير، تيكون مع لي زامي مع لي كوبان، كيكون فيه لابسونس دو نو ديال لا نيغاسيون. لو نيفو كورون كيكون à l'écrit ou bien à l'oral، كيكون مع دي جون اللي ما كنعرفوهمش بزاف اولا كنعرفوهم غير شويه، كيكون فيه لا سانتاكس et la grammaire respectée، mais les phrases ديالو تيكونوا courtes et simples. alors que le niveau courant le niveau soutenu عفوا تيكون الاحترام ديال لا سانتاكس et la grammaire، تيكون فيه تيكون à l'écrit surtout، تيكون في des milieux littéraires، تنستعملوا فيه le mouvement au lieu de tu، le tutoiement، et la syntaxe et la grammaire كيف قلت لكم كيكون respecté، et des vocabulaires تيكون stylé. هادو هما لي كاركتير ديال كل نيفو. كنتمنى تفهموهم تحفظوهم تنوطيوهم باش اون فوا تكون قدامكم اون فراز يقولوا لكم مثلا هاد لا فراز سي ا كيل نيفو، غادي تعرفوا اوتوماتيكمون من خلال لا فراز لي مو اللي مستعملين فيهم، واش فيها موفمون، فيها توتوامون، فيها ان فوكابولار ستيلي ولا فوكابولار فولغير. المهم كاع هاد لي كاركتير اللي عطيتكم ديروهم في ان طابلو ولا شوفوا نتوما فاش كترتاحوا وراجعوهم. لو كور راه سي تري سامبل. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى تكونوا فهمتوه. عندكم شي تساؤل شي حاجه ما فهمتوهاش خليوها ليا في لي كومونتير، لايك وديروا ابوني الا كنتم مازالين جداد، بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم اللي كيهمهم الامر، وتهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.